دي صوت ولا بصوت؟ لا لا ها؟ لا. انتي كويس. دي تخن ولا العيش؟ بالعيش. عيش. مصر كده. Aseeda udah naftahumus. بص تعرف تسوي عصيدة؟ مم. تعرف تسوي عصيدة؟ كل شيء نو. ما شاء الله. سريع شديد. ها؟ دي سريعة. يا ولي. ما شاء الله. خلاص. كويس شكرا. نزلنا كده.